السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نرحب بكل مشتركي القناة القدم والجدد. أتمنى تستفادوا من الوصفات اللي نقدمها لكم ونكون قد الثقة تاعكم. وصفة اليوم هي طبق تقليدي جزائري وهو الشواط. ودوكا نبداو في الوصفة على بركة الله. بعد ما حطيت فيها اللحم والدجاج، دوك نحط لها الزيت. دوكا نقليو اللحم والدجاج مع الزيت. بعد ما قليت اللحم والدجاج مع الزيت، حطيت زوج حبات طماطم وحبه بصله. دوك نحركهم معاها. زيت حطيت زوج حبات ثوم. دوك نقلي كلشي مع بعضها باش يتقلى اللحم والدجاج مع البصله والطماطم والثوم. حطيت الملح والفلفل دوك نحمر. دوك نخلط هنايا مرقتها بالماء سخون ونخلي اللحم يطيب. وهنايا البنات بعد ما طاب اللحم حطيت مغرفة طماطم مصبرة. وهنايا حطيت زبدة دايبة في الشواط كيما هكا. وهنايا خلطها بيدي كيما هكا. هنايا حطيتها في الكسكاس ودوك نخليها تفور. هنايا بعد ما فورتها التفويرة الأولى عاود حطيت فيها شوية مرقة وحطيت نفورها التفويرة الثانية. هنايا صبيتها في الصحنة كيما هكا وزينتها بهذا الشكل، هو الشكل النهائي. وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساوش ديروا ال abonner وال j'aime وتشاركوا الفيديو مع حباباتكم، ودمتم في رعاية الله. ابقوا على خير.